يا شباب. يا اخي البيت ده انا مكسراني عديل. يا اخي ما باقي الا امشي ابكي لها عديل في الواطه الدردك عديل. اسمع اسمع اسمع، ما تقول لي جارتك دي. يا اخي بنت خالتي شهد دي. لا يا زول، البيت دي اقسم بالله نار منقل. يا شباب. يا سمحة يا ست البنات، يا ست الكل، يا الحلوة انت، يا جمالك مر ها وحالاتي يا ناسي. حي انا كبة حناني جردل قلبي وريدي. شوف الضحكة زي سبع عليك. حي انا، انت يا ابو الجمال ده خلقوه من وين ولا شنو؟ مناسبة انتوا ارغى ناس في الحلة دي، طيبين وراغيين وظريفين، بالذات صاحبك اللابس الفلين الكبدية دي مكسرني شديد. جدعان وين انتوا؟ سارحين وين؟ ولا مكان والله. انتوا مش سيد النفايات؟ لا لا ده ما عارف. بس ده. خلاص شيل النفايات دي وديها. خلوه يزعل ويتفلق، خلوه يشعر بالفريق، خلوه يندم وخلوه يفتش، انا مالي وماله ما يتحرك، عشان تاني احنك البيش، سهران مع الخفافيش، بموت وبعيش في حضرة الدراويش. يا وجاب لي اخبار وقال لي البكاز عيونه.